مرحبا، أنا اسمي أنس، عمري 24 سنة، بشتغل في البنك الوطني. أخذنا هون ورشة عمل كثير مميزة عن الأنظمة المحاسبية، هي بحيث ما بتعطيك بس إنه هاي قوائم مالية وهيك، بتعرفك وضعك المادي وبتعطيك رؤية مستقبلية لقدام على أساس تعرف كيف بدك تخطط.